أحبتي، أسعد الله صباحكم ومساءكم وأوقاتكم بكل خير وبذكر الله. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. وكل من يشاهد هذا الفيديو وكان مريض، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه شفاء لا يغادر سقما، وأن يلبسه الثوب الأبيض من الصحة والعافية. أتمنى والله أني أدعي لكم من كل أعماق قلبي. أتمنى فقط من كل من يرى هذا الفيديو ليس هناك أي مشكلة أن يضغط لايك، لن تأخذ منك حتى ثانية، فقط يضغط لايك فقط لتعم الفائدة ويصل الفيديو للناس اللي هم بحاجة لهذه الوصفة. كنعرفوا أن الناس كتير كيعانوا من نقص الحديد اللي هي وصفة اليوم، علاج نقص الحديد. فقط في بضع دقائق سترى أن الحديد ترفع في جسمك، في بضع دقائق مع هذه الوصفة. فكل من يعاني من نقص الحديد يجب عليكم تجربة هذه الوصفة، لأنها سهلة وبسيطة، فقط من المكونين اللي هو البقدونس والعسل الحرة أو العسل الطبيعي. طبعا نتكلم عن عسل النحل، ليس عسل التمر أو دبس التمر، عسل النحل. كذلك عندما ستأكلونها أو سيأكل المريض منها، فمباشرة الجسم يسترجع الحديد خلال فقط بضع دقائق، يعني بالتدقيق، يعني بضع دقائق لا أكثر. جربوا وردوا عليا الأخبار. أحبتي، نبداو على بركة الله. فقط منكم فضلا وليس أمرا، كذلك اللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة لمن يهمه الأمر، ويضغط على جرس التنبيه ليصلكم جديد وصفاتي. كما نعلم أن الحديد في الجسم يلعب دور مهم على جسمنا، لأنه يعمل على إنتاج الهيموغلوبين في الدم. هذا الهيموغلوبين هو الذي ينتج خلايا الدم الحمراء، وينقل كذلك الأكسجين للجسم. فالناس الذين مصابون بفقر الدم فيعني أنهم مصابون بنقص الحديد، لأن فقر الدم ناجم عن نقص الحديد، يعني هو أكثر أنواع فقر الدم شيوعا. ويحدث كذلك عندما لا يحتوي الجسم على كمية كافية من الحديد المعدني المطلوب لصنع مادة الهيموغلوبين. فعندما لا يكون هناك ما يكفي من الحديد في الجسم أو في مجرى الدم، لن يتمكن باقي الجسم من الحصول على كمية الأكسجين اللي كيحتاجها الجسم. فسواء الكبار أو الصغار أو أيضا الحوامل كيعانوا من هذه أزمة نقص الحديد، فتؤثر هذا المشكل على الجسم بشكل عام. بالنسبة للناس اللي هم عندهم نقص في الحديد ولا يدرون أن عندهم فقر الدم، فبالنسبة الأعراض هو أنه الإنسان يحس أحيانا بالإعياء ولا الضعف العام، ولا كيكون الجلد شاحب والوجه كيكون أصفر، عدم انتظام كذلك ضربات القلب. كنقول مرات أنه كيكون نقص في المغنيسيوم، ولكن المغنيسيوم كيكون عندنا عند التحليل كيكون مغنيسيوم مستواه في الطبيعي، ولكن ما كنعرفوش ما هي المشكله. فالمشكله كتكون فقر دم او نقص الحديد في الدم. كذلك ضيق في التنفس، كذلك كنحسوا مثلا بالدوخه ولا الدوار، هذا كله ناتج على نقص الحديد في الدم. وكذلك ممكن احيانا الم في الصدر، اليدين والقدمين كتكون بارده وصداع في الراس. بخلاصه هادو هما الاعراض الاكثر انتشار لنقص الحديد في الدم. فنظرا لاهميه هذا الحديد في الجسم، يعني يمكن علاج هذه المشكلة فقط بوصفة طبيعية وبطرق طبيعية منزلية، وأسرع علاج نقص الحديد هو هذه الوصفة، سريعة جدا في وقت ضئيل، يعني دون أي تكلفة عالية. فبالنسبة للوصفة على بركة الله سنحتاج إلى عندي هنا البقدونس، وسنحتاج إلى كيف ما ذكرت لكم العسل الحر الطبيعي. بالنسبه للكميه فقط نحتاج تقريبا كميه قليله البقدونس، فقط انتبهوا معي. البقدونس هذا مثلا نحتاج كميه، لاننا سنحتاج فقط الى مقدار ملعقه فقط. بسم الله سنقوم ب الى عندكم طحانه طحنوها، لاننا سنحتاج الى البقدونس مفروم ناعم جدا. اذا ساقوم بتقطيعه بهذا الشكل، بسم الله، ناعم تقريبا فقط لكي احصل على ملعقه تقريبا كبيره. اذا فقط هذه الكميه كافيه. هكذا نحاول اننا نقوم بتنعيمه بهذا الشكل.
ثم بعد ذلك عندي هنا ملعقه من العسل، ناخذ ملعقه من العسل طبيعي، احذروا ان يكون العسل طبيعي. ثم سنضيف هاد الملعقه، هي كل ما هنا كتبان لكم انها اكثر من ملعقه، لكن عندما نقوم بفرمها جيدا يعني يدوب تعطينا ملعقه كبيره، هذا لان عندي ليس بمفروم جيدا. انتم ستقومون بتنعيمه او فرمه جيدا. اذا فقط نحصل عليها بهذا الشكل، ثم نقوم بمزج هذه العناصر مع بعضها. فقط ننظف المكان. اذا هكذا مع هذا العسل، ملعقه تكون كبيره كذلك من العسل. هذه اللي عملتوها فقط مره واحده راها تكفي. بالنسبه للناس اللي عندها فقر الدم الحاد تعاود تكررها من يوم الى اخر حتى يضبط معدل الحديد الى المستوى الطبيعي. المهم ان من اول يوم سيترفع عندكم الحديد الى مستواه، الى يعني المستوى اكثر من اللي كان عندكم في بضع دقائق فقط. انتم ستلاحظون باعينكم. اذا نحصل عليها بهذا الشكل انتم احبتي فقط. ونقوم بتناول هذا الخليط، اما تقوم باخذها على الريق او بعد الاكل بساعتان تقريبا. المهم الاحسن ما تكونش المائده مملوءه لكي نستفاد من هذه الوصفه. ففقط هذه هي الوصفه. هانتوما كما تلاحظون يدوب كيتعطينا ملعقه كبيره، اذا جمعناها كامله يدوب ملعقه كبيره. اذا احبتي كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه لانها ممتازه جدا جدا جدا. واستسمح انني لم اضعها لكم من زمان في القناه، لكن فقط انا يدوب انت تعرفوا ان وصفاتي كلها يعني تكون مجربه، فيدوب توصلت بها من عند احد الاخوات على الفيسبوك وطلبت مني انني نشاركها مع الاخوات، فقط نظرا لان عندي قناه في اليوتيوب فنقدر انني ننشر الفائده للناس كاملين. لان هاد الاخت جرباتها وعاودت جرباتها على استسمح منكم عندي القليل من الصداع، فقلت لكم جربتها وعاودت جربتها كذلك على افراد اسرتها والحمد لله لقات نتائج رائعه. اذا احبتي فضلا منكم انشروا الوصفه سواء شفويا ولا برابط الفيديو لا مشكله، يعني فقط ليست لمصلحه شخصيه، المهم نشرها فقط بالكلام. كنتمنى تنال اعجابكم وتجربوها. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم سالمين غانمين. استودعناكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سامحوني على الاطاله وسامحوني على تكرار الكلام، يعني فقط كيكون الانسان هناك توتر امام الكاميرا فكنسى انني اشنو كنقول وكنعاود نقول مره ثانيه. اذا استسمح منكم، مع السلامه.